ونبدي فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. هلو بنات، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا رب. واليوم رجعت لكم فيديو حلو خفيف ولطيف وظريف، فان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا اليوم عندي مشتريات، مكياج، عطور، منتجات تخص البشرة والعناية بالبشرة. حبايبي إذا أول مرة تشاهدوني وما مشتركين، اشتركوا وفعلوا الجرس وخلوا اللايك للفيديو. يلا تعالوا شوفوا شنو مشتريات اليوم. أول شي طبعا شوفتكم هاي الحمرة، لون أحمر كرزي، كلش حلوة. شوفوا لونها كلش حلو وبيها ثباتية كلش زينة. وهذا اللون الوردي تفاحي، هذا وردي بس غير درجة. شوفوا الدرجة شلون. وهذا النهم حمر. انا اخذت هذا البلاش كلش حلو، لونه وردي فاتح. ما احب الالوان الطواخات كلش، يعني هذا صار طبيعي بلون البشرة. اخذت هاي الحمرة هم كلش حلوة، هذا لونها يصير وردي على رماني هيك يعني. اخذت هاي اقلام الحمر هم حلوات. وهنا قلمين كحل. وهاي المسكارة ال 3D اللي نصحتوني بيها، واخذت الايلاينر هم. وهنا هذا مقشر للجسم، طبعا هنا وقعوا سوالي مصيبة. هذا المقشر بالفحم كلش زين، يعني يستخدم للبشرة وللجسم، وكلش أنصحكم به خاصة يعني بفترة الصيف. وهنا راح أشوفكم هذا المبيض، وين ما تشوفوه حبايبي بأي cosmetic اشتروا هذا المبيض أو منظف البشرة، كلش مفيد. وهذا الماسك هم بالفحم، هذا هم مقشر من تيتري. وهاي العصارة هذا مرطب مال قدم كلش زين يعني. وهنا أنا أخذت كم نوع من صبغ الأظافر، طبعا هاي يعني عندي كم واحد وأنا مشتري، لا بس كم واحد وياها خالتهن. ألوان حلوة هواي، صفيت من المكياج والصبغ والأظافر كوما صفيت من عندهن، يعني أشتريهن يبقن عندي فترة كلش هواية وبعدين أمل من عندهن أذبهن. هسه راح نجي على أهم فقرة بالصيف اللي هي العطور، اللي لازم كل بنت تكون عندها عطور يعني خاصة بيها، خاصة يعني فترة الصيف جدا مهمات تستخدموهن. هاي اللي ذني الثلاث عطور أني استخدمهن، يجننن عطرهن يجنن، عطور صيفية هادئة وبيها ثباتية عالية. بالنسبة هاي الدوف مانع تعرق أم العرموط، هاي كلش زينة وعطرها كلش طيب، يبقى يومين أبد ما يروح، وحتى يبقى بالملابس. هنا هاي العطور رجالية، هذن عطور زوج اثنين. حبايبي لهنا أنا أكون يعني فديتكم بشي بسيط، وأتمنى الفيديو هذا يعجبكم، وما تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. حبايبي وصلنا إلى نهاية الفيديو، وحاب أقول لكم شكرا على المشاهدة ومع السلامة، باي باي.